الحمد لأهله، والصلاة والسلام على أهلها. أما بعد، أساتذة العظام وإخواني الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يناسبني في هذه الفرصة أن أقدم إليكم كلمة حول موضوع هام، وهو الجوال. أيها المستمعون الكرام، إن الجوال من محدثات هذا الزمن، وهو صار الآن من العادات اللازمة للبشر، فله فوائد ومضار، فمن يستعمله استعمالا صحيحا يتمتع به، ومن يسيء استعماله يضيع حياته. فيجب علينا جميعا ألا نستعمله إلا صحيحا كي لا يضيع به وقتنا، مع أنه يجب علينا الامتناع عن الهاتف الذكي امتناعا كاملا، لأنه سم مغلق للأجيال الحاضرة والقادمة، وأكبر سبب لإفساد حياتهم وتضييع أوقاتهم سدى. فإياكم وإياكم وكثرة استعماله، لأنه أكبر أعدائكم في زمن طلب العلم، والإنسان يتجنب أعداءه، فاعتبروا يا أولي الأبصار. يقول الخبراء إن الاستعدادات والقدرات العلمية التي لا تزال تخلنا في طلابنا فسببه كثرة استعمال الجوال والهاتف الذكي. ومع ذلك إن الهاتف مجموعة الذنوب والآثام، فهي مملوءة بالصور الفاحشة والأفلام النجسة التي تفسد أذهان الطلاب وتشغلهم بالمعاصي، والمعصية أكبر مانع في سبيل طلب العلم. قال الإمام الشافعي رحمه الله: شكوت إلى وديع سوء حفظي، شكوت إلى وديع سوء حفظي، فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي، فإن العلم نور من إلهي، ونور الله لا يعطى لعاصي. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، تبارك الله. بعد هذا أنادي الأخ محمد سعد أن يحضر ويقدم خطبة بليغة بلهجة عربية. محمد سعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا
محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضرات السادة والإخوان الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أتحدث إليكم عن موضوع أهمية اللغة العربية، فاستمعوا بكل جد ونشاط. إنكم تعرفون جيدا أن الله تعالى نزل كتابه العزيز المعروف بالقرآن الكريم في اللغة العربية الفصيحة، وذكر النبي صلى الله عليه وسلم أحاديثه المباركة وكلماته الطيبة في هذه اللغة الجميلة، وتكلم بها الخلفاء الراشدون والصحابة الآخرون، فهي لغة الإسلام والمسلمين الأولين وسلفنا الصالحين. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه في فضيلة هذه اللغة المباركة: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال أيضا: من استطاع منكم أن يتكلم بالعربية فلا يتكلم بالعجمية فإنها تورث النفاق. فعليكم أيها الإخوة الأعزاء أن تجتهدوا في تحصيل هذه اللغة، وتقضوا أوقاتكم في مطالعة الكتب العربية، وتكلموا مع زملائكم بهذه اللغة الفصيحة. ومن الممكن أن تشعروا بصعوبة في البداية، ولكن ستتمهرون بعد وقت قليل إن شاء الله تعالى. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبرنا مندوب قناة الأنفا أن شيخا يبيع شيئا يجب به الأطفال يسمى بفرقه، ذكر حقوقا اشتهرت كثيرا على وسائل التواصل الاجتماعي. ओमको चैनल के नुमाइंदे ने बताया कि छिद्दू नामी चचा फिरकनी बेचने का कारोबार करते हैं। उन चचा का एक डायलॉग सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो रहा है। आप भी इस डायलॉग को सुनिए और मजे काटिए। काट रही है, ले भैया काट रही है, ये दो वाली बननी, जैसी करनी वैसी बननी। अरे भैया करनी पड़े है बातें, ना तो बच्चे धोरे नहाते, मेरा खूब बुढ़िया तेरा जी, ना तो बच्चे में वह तुमरा जी, मेरा खूब बुढ़िया तेरा जी। जब रोटी भी लेता जी, ना तो खानी पड़े बासी। ले भैया कौन काट रही है, ले भैया। الطلاب العظام، اسكتوا واجلسوا ساكتين. نلتمس ما شاء الله هذا الخطيب ألقى أمامكم خطبة فصيحة في اللغة العربية، وبعد ذلك أقدم إليكم أنادي يعني الأخ محمد الصابر الدهلوي أن يحضر المنصة ويخطب خطبة عربية. محمد الصابر الدهلوي. بسم الله
الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة على نبيه. أما بعد، فيا أساتذتي الكرام وإخواني العظام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي إليكم خطبة وجيزة حول موضوع الجهد. الجهد هو خير وسيلة للتقدم وأكبر مفتاح لنيل المراتب العليا في الحياة. إذا رأيت رجلا صار عظيما في حياته فافهم أنه قام بجهد كثير في الماضي ووصل ليله بنهاره ونهاره بليله في تحصيل أهدافه العالية. فلذا يجب علينا أن نقوم بجهد في القراءة والكتابة صباحا ومساء، ليلا ونهارا. فيجب عليكم أيها الطلاب أن تجتهدوا في الكتب الدراسية اجتهادا كاملا، ولا تضيعوا لحظة من حياتكم سدى. هذا هو النجاح الحقيقي. مما يوصفنا جدا أن كثيرا من أصدقائنا وزملائنا لا يجتهدون في الدراسة ويشتغلون بالجوال، فتضيع أوقاتهم فيما لا يعني. وقد قيل بالأمثال العربية: من جد وجد. وقال الشاعر: الجد يدني كل أمر شاسع. الجد يدني كل أمر شاسع، والجد يفتح كل باب مغلق. وقال أيضا: بقدر الكد تكتسب المعالي. بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سير الليالي. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبرنا مندوب قناة المحمود عبد الخالق أن الشيخ محمد خالد القاسمي قد عين نائب الرئيس لجميع علماء متر بنغلاديش، وحينما رجع الشيخ إلى المدرسة استقبل الطلاب استقبالا حارا. महमूद चैनल के नुमाइंदा अमजद खालिद ने बताया कि महमूद मदारिस के मोहतिम हजरत मौलाना खालिद साहब को जमीयत उलमा उत्तर प्रदेश का नायब सदर मुंतखब किया गया है, जिसके खुशी में तलबा जामिया ने हजरत का पुरजोश और थर्रा के दार इस्तकबाल किया है। नुमाइंदा महमूद टीवी अमजद खालिद मसूरी। وبعد ذلك أنادي الأخوين محمد فيران الداسنبي ومحمد أحمد السكربي أن يتقدم على المنصة ويقدم أمامنا حوارا عربيا. محمد فيران الداسنبي ومحمد أحمد السكربي.
جديدة على موضوع الفصل. هل أنت مستعد؟ نعم أنا مستعد. يا أخي فابدأ أنت. متى تحضر الفصل يا صديقي؟ أنا أحضر الفصل على الميعاد. متى يحضر الأستاذ المبجل الفصل؟ وهو أيضا يحضر على الميعاد. كيف منهج الأستاذ في التدريس؟ أولا يسمع الأستاذ الدرس، ثم يكلف طالبا بقراءة العبارة القادمة ويفهم الدرس كاملا. هل يغلب الأستاذ على الخطأ؟ لا الأستاذ عفوف ورقيق القلب جدا. هل يحفظ جميع الطلاب الدرس كل يوم؟ لا الطلاب المجتهدون يحفظونه والمتكاسلون لا يحفظونه. هل تفهم الدرس تماما؟ نعم أنا أفهمه تماما بحمد الله. هل تحب منهج الأستاذ في التدريس؟ نعم أنا أحب منهج الأستاذ في التدريس. كم زميلا في فصلك؟ في فصلنا 38 زميلا. كم حصة تجري في اليوم كله؟ تجري في اليوم كله 8 حصص. أي كتاب يدرس في الحصة الأولى ومن يدرسه؟ يدرس في الحصة الأولى هداية النحو ويدرسه الشيخ المفتي محمد ثناء الله القاسمي حفظه الله. أي كتاب يدرس في الحصة الثانية ومن يدرسه؟ يدرس في الحصة الثانية المرقات ويدرسه الشيخ المفتي محمد أشرف القاسمي حفظه الله. أي كتاب يدرس في الحصة الثالثة ومن يدرسه؟ يدرس في الحصة الثالثة القراءة الواضحة ويدرسه الشيخ المفتي محمد رضوان الغازي القاسمي حفظه الله. أي كتاب يدرس في الحصة الرابعة ومن يدرسه؟ يدرس في الحصة الرابعة زاد الطالبين ويدرسه الشيخ شانبل القاسمي حفظه الله. أي كتاب يدرس في الحصة الخامسة ومن يدرسه؟ يدرس في الحصة الخامسة الدروس الصرفية ويدرسه الشيخ المفتي محمد شعيب القاسمي حفظه الله. يا أخي هل لك أن تخبرني شيئا عن حياتك الدراسية؟ نعم لأخبرنك فاستمع. أولا قرأت القاعدة النورانية على حافظ في كتاب القرية، ثم استنهضت القرآن الكريم في ذلك الكتاب، ثم ألحقني والدي بالجامعة الإسلامية محمود المدارس مسؤولي بمديرية غازياباد، فحفظت هنا القرآن الكريم على أيدي مقرئ ماهر. بعد الفراغ من حفظ القرآن الكريم جيدا قرأت اللغة الفارسية لسنة واحدة. قرأت كتبا فارسية كثيرة من تيسير المبتدئ وحمداني وغلزان تبستا وبندنانا وغلستان السادي وما إلى ذلك. ثم التحقت بالصف الأول العربي وقرأت فيه كتب الفنون المختلفة من الدروس النحوية في النحو والدروس الصرفية في الصرف وآسان منطق في علم المنطق وشرح 100 عامل في فن الإعراب والبناء ومفيد الطالبين في فن الأمثال والأقوال العربية ومفتاح العربية في فن الأدب العربي. وأكتفي بهذا التعريف الوجيز
وقد فرحت بلقائك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخبرنا مندوب صحيفة فيصل خان اليومية فيصل خان أن الجوامع العقلاء قد قامت باعتداء خارج الجمعية العامة لولاية بيهار، وطالبت بإعطاء البرياني والنهاري ولحم الضيوف وزعم في الغداء والعشاء، كما طالبت بالبيض والبسكويت مع شاي في الفطور. हैदम खान यौमी अखबार के नुमाइंदे पेटल खान के बेहददार व विधानसभा के बाहर भैंसों की एक तहफुजात टीम ने धरना दे रखा है। उनका मुतालबा है कि भैंसों की मेजोरिटी को देखते हुए उनकी हेल्थ पर खुसूसी तवज्जो की जरूरत है। चुनांचे भैंसों की नुमाइंदा कमेटी का मुतालबा है कि भैंसों को दोपहर और शाम के खाने में बिरयानी, कहारी, चिकन और मटन मिलना चाहिए। नीज नाश्ते में अंडे, चाय और बिस्कुट से स्वागत होना चाहिए। थैंक यू नुमाइंदा टीवी बिहार। أيها الإخوة الكرام، اسكتوا. أيها الطلاب الكرام، قد جاءت تلك الساعة التي تنتظرونها. من فضلكم اجلسوا مقاعدكم. أيها السادة الأكارم،